أهلا بيكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاج فطريات الفم، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بيكم. تعتبر فطريات الفم من أكثر المشاكل الصحية المزعجة، وهي تصيب الأطفال والبالغين وتتركهم مع ألم كبير، وبالأخص عند تناولهم الطعام والشراب. وهي عبارة عن تلوث يحدث نتيجة لوجود فطريات تسبب ظهور بقع بيضاء في تجويف الفم بالإضافة إلى سطح اللسان، وهو يصيب كبار السن والرضع والجميع بكافة الأعمار. ونبدأ أولا بعلاج فطريات الفم لدى الرضع. فمن الطبيعي أن يصاب الأطفال بفطريات الفم، وبالأخص الرضع منهم. وفي حال حدوث ذلك يجب عليك القيام بالخطوات التالية. أولا، تنظيف حلمات الزجاجة واللهايات الخاصة بطفل. ثانيا، قومي بتدليك تجويف فم الطفل باستخدام قطعة نظيفة ورطبة من القماش. ثالثا، إن كنت تقومين بإرضاع طفلك طبيعيا يجب عليك تجفيف حلمات الصدر جيدا بعد إرضاع الطفل. وأخيرا، استشير الطبيب في حال تفاقم المشكلة والألم. وننتقل الآن إلى علاج فطريات الفم لدى الأطفال والبالغين. ونبدأ أولا بشرب السوائل الباردة أو تناول العصائر المجمدة. ثانيا، تناول الطعام سهل البلع. ثالثا، القيام بمضمضة الفم عدة مرات يوميا باستخدام الماء والملح الفاتر. وبإمكانك تحضير المحلول عن طريق مزج 5 جرام من الملح مع 250 ملي من الماء الفاتر. والآن نقدم لكم بعض الوصفات المنزلية التي تساعدكم في علاج فطريات الفم، مع التأكيد أن هذه الوصفات لا يجب تطبيقها على الأطفال. ونبدأ أولا بالملح، حيث يعد الملح من أفضل الوصفات لعلاج فطريات الفم، فهو يشكل بيئة عدائية للفطريات، كما يخلصك أيضا من أعراض فطريات الفم بسرعة. ونقوم بهذه الوصفة عن طريق خلط نصف ملعقة من الملح في كأس من الماء الفاتر، واستخدامه للغرغرة عدة مرات في اليوم، أو عن طريق وضع القليل من الملح في تجويف الفم وعلى اللسان، وفركه بلطف على أماكن تواجد البقع البيضاء لعدة ثواني، ومن ثم التخلص منه ومضمضة الفم بالماء الفاتر. وتستخدم هذه الوصفة مرتين يوميا لمدة أسبوع. ثانيا، وصفة الزبادي. فالزبادي يحتوي على مواد تساعد في علاج الفطريات، كما يساعد أيضا في تحسين الهضم. ولعلاج فطريات الفم قم باستخدام الزبادي الغير محلى عن طريق تناول كأسين إلى 3 من الزبادي يوميا لعدة أسابيع، أو عن طريق تدليك تجويف الفم واللسان باستخدام إصبعك بالزبادي، واتركه لفترة تتراوح ما بين 5 إلى 10 دقائق، ومن ثم تخلص منه وقم بمضمضة الفم بالماء الدافئ. ونقوم بهذه الوصفة مرة أو مرتين يوميا لمدة أسبوع. ثالثا، وصفة زيت جوز الهند، حيث يساعد زيت جوز الهند في مكافحة الفطريات والتخفيف من الأعراض الناجمة عنه. وبإمكانك استخدامه لعلاج فطريات الفم عن طريق استخدام قطعة من القطن لوضع زيت جوز الهند بشكل مباشر في تجويف الفم واللسان، ونقوم بذلك عدة مرات خلال اليوم ولمدة أسبوع، أو عن طريق المضمضة باستخدام زيت جوز الهند كل صباح، ومن ثم غسل الفم بالماء الدافئ وتفريش الأسنان. رابعا، وصفة القرفة. فالقرفة لها خصائص مضادة للفطريات تجعلها قادرة على محاربتها والتخلص منها بسهولة، ونقوم بذلك عن طريق شرب كوب من القرفة يوميا. وبإمكانك إضافة بعض عصير الليمون الطازج، أو عن طريق خلط بضع قطرات من زيت القرفة مع ملعقة صغيرة من زيت الزيتون. ونقوم بدهن تجويف الفم بهذا المزيج، ونتركه لمدة تتراوح بين 10 إلى 15 دقيقة، ثم نقوم بشطف الفم، مع مراعاة عدم استخدام هذه الوصفة على النساء الحوامل. خامسا، وصفة الثوم، حيث يساعد الثوم في قتل الفطريات الموجودة في تجويف الفم، ويعمل على تعزيز الجهاز المناعي. ونقوم بهذا عن طريق وضع القليل من زيت الثوم على المناطق المصابة في تجويف الفم، ونتركه لمدة 5 دقائق، ثم نقوم بشطف الفم باستخدام الماء الفاتر. أما عن النصائح الأخرى التي تساعد في علاج فطريات الفم، فنبدأ أولا بالتأكد من نظافة تجويف الفم عن طريق استخدام الفرشة والخيط الطبي وغسول الفم. ثانيا، تنظيف اللسان بشكل يومي. ثالثا، استبدال فرشاة الأسنان باستمرار. رابعا، تحديد كمية السكريات التي نقوم بتناولها يوميا. خامسا، الإقلاع عن التدخين. وأخيرا، الفحوصات الدورية لدى طبيب الأسنان. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.